بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حميد تعاليت يا حكيم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مجيد تعاليت يا ملك، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا متكبر تعاليت يا خالق، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا بارئ تعاليت يا مصور، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا تواب تعاليت يا وهاب، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله المطلع الستار. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له حامدون. لا إله إلا الله وهو وحده لا شريك له،
إلها واحدا ونحن له شاكرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمد رسول الله، يا حي يا قيوم، وصلوات الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لي يا الله يا الله يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر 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 الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. فرد حي قيوم حكم عدل قدوس، سيجعل الله بعد عسر يسرا. وعنت الوجوه للحي القيوم، وإن الله بكم لرؤوف رحيم. إن الله كان توابا رحيما. إن الله كان غفورا رحيما. فإن الله كان عفوا قديرا. إن الله كان سميعا بصيرا. إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليكم رقيبا. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، وينصرك الله نصرا عزيزا. إن حزب الله هم الغالبون. إن الله هو القوي العزيز. إن الله هو الغني الحميد. حسبي الله لا إله إلا هو. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا يحزنهم الفزع الأكبر. إياك نعبد وإياك نستعين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا، ويسر بها أمورنا، وفرج بها همومنا، واكشف بها غمومنا، واغفر بها ذنوبنا، وأقض بها ديوننا، وأصلح بها أحوالنا، وبلغ بها آمالنا، وتقبل بها توبتنا، واغسل بها خوبتنا، وانصر بها حجتنا، وطهر بها ألسنتنا، وآنس بها وحشتنا، وارحم بها غربتنا، واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وقبورنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظلا يوم القيامة على رؤوسنا. وثقل بها موازن حسناتنا، وأدم بركاتها علينا، حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ونحن آمنون مطمئنون وفرحوهن مستبشرين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر،
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد ما خلق وعدد ما هو خالق، وزنة ما خلق وزنة ما هو خالق، وملء ما خلق وملء ما هو خالق، وملء سمواته وملء أراضيه، ومثل ذلك وأضعاف ذلك، وعدد خلقه وزنة عرشه، ومنتهى رحمته ومداد كلماته، ومبلغ رضاه حتى يرضى، وإذا رضي وعدد ما ذكره به خلقه في جميع ما مضى، وعدد ما هم ذاكروه فيما بقي، في كل سنة وشهر وجمعة ويوم وليلة وساعة من الساعات، وشم ونفس من الأنفاس، وأبد من الآباد، من أبد إلى أبد، أبد الدنيا وأبد الآخرة، وأكثر من ذلك لا ينقطع أوله ولا ينفد آخره. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مثل ذلك بأضعاف أضعاف ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت الملك الحي القيوم الحق المبين الذي لا إله إلا أنت، أنت ربي خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا غفار. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي الذي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحانك يا عظيم المعظم، سبحانك يا قيوم المكرم، سبحانك يا باعث، سبحانك يا وارث، سبحانك يا مقتدر، سبحانك يا عالم السر والخفيات، سبحانك يا باعث من في الجدالة والمسمكات، سبحانك يا معبود جميع الخلائق، سبحانك يا مقدر الوجد والصوافق، سبحانك يا من لا تطرأ عليه الآفات، سبحانك يا مكون الأزمنة والأوقات، على قدرك تعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا، سبحانك يا معتق الرقاب، سبحانك يا مسبب الأسباب، سبحانك يا حي يا قيوم الذي لا يموت، سبحانك يا إلهي إله الناس، خلقتنا ربنا بيدك وفضلتنا على كثير من خلقك، فلك الحمد والنعمة ولك الطول والآلاء. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك، وأنت الظاهر فلا شيء يشبهك، وأنت الباطن فلا شيء يراك، وأنت الواحد بلا كثير، وأنت القادر بلا وزير، وأنت المدبر بلا مشير. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء،
وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. سبحانك يا من احتجب في الأولى عن جميع الورى، سبحانك يا من ترد بالوقار والكبرياء، سبحانك يا مالك جميع الأشياء، سبحانك يا من تعزز بالقدرة والعلا، ويا من يعلم ما في الضواحي السبع والحسنى، ويا من يعلم ما يتلجلج في الصدور والأحشاء، يا من شرف العروض على المدن والقرى، سبحانك يا من يعلم ما تحت الجبوب والثرى، سبحانك يا من تعالى ولطف عن أن يرى، تباركت ربنا وتعاليت، لا رب غيرك ولا قاهر سواك. اللهم أنت المنعم المفضل المقيل الشكور، وأشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت، أنت ربي ورب كل شيء، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، العلي الكبير المتعال. طه طاسين ميم طاسين ياسين حاميم عين سين قاف. مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. حاميم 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 حاميم، هم الأمر وجاء النصر، فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته، ولا منازع له في جبروته ولا شريك له في ملكه. سبحان الله وبحمده، لا قوة إلا بالله ما شاء الله، إلا بالله ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بمثالاتك، وعافنا قبل ذلك، ولا تهلكنا بمثولاتك، وعافنا قبل ذلك. سبحان الله الملك القدوس، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجلال والجمال والكمال والبقاء والسلطان والجبروت.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا علي يا عظيم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي، تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادة والخاطرات من الظنون والشكوك والأوهام الصادرات للقلوب عن متابعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان. وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسخر لنا كل شيء يا من بيده الملكوت كل شيء. كفاية عين صاد، كفاية عين صاد، كفاية عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا إنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في العلم، وانشرها علينا من خزائن رحمتك من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامات مع السلامة والعافية في الدين والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، وادمس على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانتهم فلا يستطيعون المطيع والمجيء إلينا، ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فإنا يبصرون، ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حياتنا ياسين شقفنا كافا يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش المسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من وراء محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء
وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأنا أشهد بما شهد الله به، وأستودع الله هذه الشهادة، وهي عند الله وديعة. إن الدين عند الله الإسلام. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا جبار يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا بارئ يا الله، يا مصور يا الله، يا عالم يا الله، يا عظيم يا الله، يا عليم يا الله، يا كريم يا الله، يا حليم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم اجمع بيني وبين حاجتي ومطلوبي، كما جمعت بين أسمائك وصفاتك يا ذا الجلال والإكرام. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم بجاه صاحب الوسيلة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، اقض حاجتي بلطفك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق، وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتنة الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه، ومن شر عباده، ومن همزات الشياطين، وأن يحضرني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت، وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان،
وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي قريب مجيب. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إن ربي رحيم ودود. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، إنه كان غفارا. اللهم اغفر لي إنك أرحم الراحمين. ربي إني عملت سوءا وظلمت نفسي، فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الحليم العظيم الكريم الغفار للذنب العظيم، وأتوب إليه. أستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفاء. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم عاف أمة سيدنا محمد. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب.
ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خير الأسماء. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض. بسم الله الكافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على أهلي ومالي. بسم الله على كل شيء أعطاني ربي. الله أكبر والله أكبر والله أكبر. أعوذ بالله ممن أخاف وأحذر. الله ربي لا أشرك به شيئا. عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. لا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أحسن بها روحي وجسدي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اقبيها نفسي وأهلي ومالي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل هارب وخائف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أضعف بها كيد من كادني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أزيل بها مكر بي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهين بها من أهانني. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به رضوانك، ومن اليقين ما يهون علينا به مصيبات الدنيا. اللهم أمتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاح، وخير العمل، وخير الثواب، وخير الحياة، وخير الممات. وثبتني وثقل موازني، وحقق إيماني، وارفع درجاتي، وتقبل صلاتي، واغفر خطيئتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة. آمين. اللهم إني أسألك خير ما آتي، وخير ما أفعل، وخير ما أعمل، وخير ما بطن، وخير ما ظهر، والدرجات العلى من الجنة. آمين. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري، وتضع وزري، وتصلح أمري، وتطهر قلبي، وتحسن فرجي، وتنور قلبي، وتغفر لي ذنبي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة. آمين. اللهم إني أسألك أن تبارك في نفسي، وفي سمعي، وفي بصري، وفي روحي، وفي خلقي، وفي خلقي،
وفي أهلي وفي محياي وفي مماتي وفي عملي، فتقبل حسناتي وأسألك الدرجات العلى من الجنة. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا ولي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله، الصلاة والسلام عليك يا أمين وحي الله، الصلاة والسلام عليك يا من زينه الله، الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله، الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله، الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. سبحان الدائم القائم، سبحان القائم الدائم، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الله وبحمده. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همًا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا أسيرا إلا فككته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة لنا فيها صلاح، ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين.